الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في قناتكم انجليش كورسز. معكم احمد زيدان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في درس جديد ومراجعة شاملة ليونت 1 الصف الثالث الثانوي. هناخد exercises على الجرامر وهنبدأ. أول مثال choose the correct answer. At the age of 7 my parents هل هناخد are taken ولا were taken ولا talk ولا take me to Jordan. طبعا هنا هنختار كلمة talk كماضي بسيط لأنه حدد في سن 7. بعديها at the age of 7 he نقط gave ولا was given ولا has given ولا had given a prize for a drawing of an animal. طبعا هنا هناخد كلمة was given ماضي برضو بسيط لكن في حالة الباسيف. someone phoned me while I cook ولا was cooked ولا am cooking ولا was cooking the dinner. طبعا هنا هناخد was cooking على انه ماضي مستمر وده بسبب كلمة while my car was mending was being mended has mended أو had mended I went shopping. While my car was mending was being mended has mended had mended I went shopping. طبعا هنا هنختار was being mended وده طبعا باسف في الماضي المستمر. baby sister was being looked. المفروض هنا was being looked after اعتني بها أو كان يعتنى بها وده طبعا ماضي مستمر بس في حالة الباسف. as soon as he طالما لقينا as soon as يبقى على طول ناخد الكلمة اللي فيها had. طبعا هنا بيقول لي takes ولا has taken ولا will take ولا had taken. the photograph he showed it to his friend طبعا had taken. as soon as the robbers had been arrested were arrested they were taken to jail. بمجرد ما قبض على اللصوص أخذوا على السجن. طبعا هنا هناخد ايه had been arrested ماضي تام بس في حالة الباسف. I have seen ولا saw ولا would see ولا was seen him a few days ago. طبعا I saw him a few days ago أنا شفته منذ أيام قليلة. he didn't used to ولا isn't used to ولا used ولا uses need much sleep but he does now. طبعا هنا ما كانش يحتاج الكثير من النوم. he didn't used to أو ما كانش متعود تمام على هذا الأمر فهناخد فيها didn't use to. هنا هبدأ سؤالي هل بR ولا is ولا did ولا does you used to play with dolls. طبعا لقينا كلمة used to فهختار كلمة did عشان أبدأ بها سؤال ودي طبعا قاعدة used to احنا خدناها وعارفين القصة دي. while he was finishing one story بينما هو كان بيخلص قصة واحدة he think ولا is thinking ولا was thinking ولا has thought of another one. طبعا هي was thinking كان بيفكر في واحدة أخرى. my last email sent was sending has sent was sent to 6 people. طبعا هنا الإيميل الأخير بتاعي was sent أرسل إلى 6 أشخاص. when she is ولا was ولا was being ولا has been 7 she wrote a poem which won a prize. عندما كانت في سن 7 كتبت قصيدة which won a prize واللي فازت بجائزة. when she was 7 لما كانت عندها 7 سنوات. جملة عادية خالص في أي مشكلة. she writes ولا has written ولا wrote ولا will write a poetry for 7 years but now she writes novels. هي كانت
تكتب أو كانت كتبت أو الكلام ده كله، أو هي كتبت شعر لمدة 7 سنوات، لكن حاليا تكتب نوفلز، روايات. فطبعا she wrote ماضي بسيط لأنها بتعبر عن حاجة كانت تحصل زمان وحاليا خلاص ما عادتش تحصل. This film directed, had directed, was directing by Thomas Wilson. الفيلم ده أخرج أو هو اللي أخرجه يعني. طبعا هناخد ماضي بسيط بس في حالة الباسيف اللي هي was directed. The washing machine had delivered ولا delivers ولا was delivered ولا had delivered while I was reading the newspaper. الماكينة اللي هي washing machine أو ماكينة الغسيل يعني أرسلت بينما كنت أنا أقرأ الجرائد. أرسلت، فطبعا دي هناخد فيها الماضي البسيط بس في حالة الباسف اللي هي was delivered. طبعا washing machine دي مفرد فهناخد was وهنجيب التصريف الثالث اللي هو delivered، فطبعا was delivered. الجملة اللي بعديها while I have come ولا were coming ولا was coming ولا had come to school today I saw an old friend. بينما أنا كنت موجود أو في طريقي إلى المدرسة I saw an old friend، شفت صديق قديم. while I was coming to school today، بينما كنت سائرا. طبعا ماضي مستمر هو ده اللي هنختاره في الجملة دي. at 6 o'clock yesterday evening في الساعة 6 مساء أمس I was watching ولا I'm watching ولا I have been watching ولا watch TV. طبعا I was watching أنا كنت أشاهد التلفزيون. As soon as we arrived at school the first lesson began, has begun, had begun ولا begins. طبعا بينما أو بمجرد ما احنا وصلنا للمدرسة الدرس الأولاني كان عمل ايه؟ كان بدأ. طبعا هناخد began. What did you do ولا have you done ولا were you doing ولا did you do when I called you. You sound very busy. ماذا كنت تفعل عندما اتصلت بك؟ شكلك كنت مشغول. طبعا هنا هناخد were you doing ماذا كنت تصنع عندما اتصلت بك. طبعا هناخدها فين؟ في الماضي. الجملة اللي بعديها I had ولا have had ولا was having ولا have my own computer for 3 years before anything wrong went with it. طبعا هنا هناخد أنا كان عندي الكمبيوتر بتاعي لمدة 3 سنين قبل ما يحصل فيه حاجة غلط. طبعا هناخد had. while my sister، شوف دايما لما بنلاقي كلمة while على طول دماغنا بتروح للماضي المستمر. الماضي المستمر طبعا هل هو does ولا has done ولا was doing ولا had been doing؟ طبعا هو was doing. her homework she was listening to music. بينما كانت أختي بتعمل الواجب بتاعها تمام she was listening to music، هي كمان كانت الثانية يعني كانت تستمع للموسيقى. A few years ago my parents are lived ولا were lived ولا have lived ولا lived in a small flat in the city center. طبعا منذ سنوات، خلاص انا كده بتكلم في الماضي البسيط فهختار كلمة lived مباشرة. yesterday evening we were revising ولا revised ولا have revised ولا was revising for our English test when all the lights went out. امبارح بالليل احنا كنا بنراجع دروسنا للغة الإنجليزية لما النور كله انقطع. فطبعا احنا ده جمع فهناخد طبعا we're revising كنا بنراجع، وده طبعا ماضي مستمر. our school was opening ولا has opened ولا was opened ولا opening exactly 25 years ago today. مدرستنا افتتحت منذ 25 عام بالضبط. فطبعا هناخد ماضي بسيط بس في حالة البسف اللي هي was opened. our block of flats عمارتنا was built ولا build ولا has been built ولا was building 5 years ago. طبعا هناخد passive في الماضي البسيط was built. 5 years ago. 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 5 years a
yesterday evening the program هل was watching ولا to watch ولا was watched ولا has been watched by a million people. امبارح بالليل البرنامج بتاعنا شوهد بواسطة مليون شخص. فطبعا هناخد عادي بس في حالة الماضي البسيط اللي هو was watched. the room هل الروم هنا was cleaning ولا was being cleaned ولا would clean when the earthquake happened. الغرفة بتاعتنا كانت تنظف عندما حدث زلزال. طبعا هنا هناخد ايه was being cleaned كانت تنظف was being cleaned. My mother made me a cake. طبعا أمي عملت لي كيكة. it tasted ولا was tasting ولا is tasting ولا has tasted of lemons. أمي عملت لنا كيكة كانت بطعم الليمون طبعا. فهنا هناخد كلمة tasted. it tasted يعني كان طعمها كذا. It was dark when we reached the beach because the sun had gone ولا has gone ولا is gone ولا will gone down. الدنيا كانت ظلمت خالص لما وصلنا إلى الشاطئ بسبب إن الشمس كانت خلاص طبعا غابت. فهنا هناخد had gone طبعا ماضي تام لأنه الحدث الأولاني حصل قبل إحنا وصلنا. الشمس غابت قبل ما إحنا نوصل. After Mona had played the piano she was helping ولا has helped ولا helped ولا will help her sister with her homework. بعد ما منى خلصت عزف على البيانو طبعا هي اكيد ساعدت. طبعا جيل في الحدث الاولاني had played في الماضي التام فلازم ناخد الجزء الثاني في الماضي البسيط فهناخد كلمة helped عادي خالص helped. تمام اللي هو الاختيار الثالث. طيب بعد كده after leaving school yesterday I visit ولا was visiting ولا visited ولا have visited my grandfather. بعد تركنا المدرسة امبارح أنا عملت إيه؟ زرت. طبعا الحدث اللي بعد after اتشال فيها الفاعل واتشال فيها المساعد وكلمة وليف دي جت مضاف لها ing. قصة كبيرة احنا درسناها. فطبعا الجزء الثاني من الجملة لازم يكون ماضي بسيط. طيب بعد كده I was starting ولا have started ولا am starting ولا started this school in 2016. هنا هاخد طبعا ايه انا بدأت المدرسة بتاعتي في عام 2016. before طبعا بمجرد ما نلاقي كلمة before نفكر على طول في الماضي البسيط. before I had ولا was having ولا have had breakfast this morning I had brushed my teeth. بعد ما تناولت الفطار بتاعي أنا غسلت أسناني. فطبعا الفعل الأولاني في الماضي البسيط لأن جه قبله فعل تاني اللي هو التناول الغداء. فهنا before I had ولا was having ولا have had breakfast this morning I had brushed my teeth. طبعا هنا غسل اسنان الاول في الحدث الثاني اللي هو تناول الافطار فلازم يكون في الماضي البسيط فهناخد كلمة had. when I was younger لما كنت اصغر من كده I used. طبعا دي القاعدة سهلة جدا I used to play على طول من غير تفكير خالص. before the start of this lesson قبل بداية هذا الدرس قبل بداية الدرس. فطبعا قبل بداية الدرس أكيد حصلت حاجة والحاجة ديت أكيد هناخدها في الماضي التام لأن الحدث الأول هيكون هو اللي قبل الحدث اللي حصل معانا. فهنا على طول بدل spoke ولا speak ولا was spoken هناخد had spoken. by the time he was 12 لما كان أو ساعة ما كان عنده 12 سنة my brother هل learned ولا had learned ولا has learned ولا learns 3 language. طبعا لما كان عنده 12 سنة أو بوصوله 12 سنة أخي كان تعلم في ساعتها had learned. طب إيه اللي خلانا هنا اخترنا ماضي تام؟ by the time بي وراها ماضي بسيط وهي جت كلمة was خلاص عرفنا ده ماضي بسيط. فالحدث اللي هيكون قصاد الماضي البسيط هيكون ماضي تام. تمام خاصة ان الماضي التام ده جه الاول يعني قبل ما هو يوصل 12 سنة او قبل وصوله 12 سنة او عنده وصول 12 سنة كان اصلا اتعلم 3 لغات. فهنا had learned.
When I went to my friend's flat لما رحت لشقة صديق she not already she already left ولا has already left ولا had already left for school. طبعا لما رحت ما لقيتهاش فطبعا had already left كانت فعلا مشيت وراحت مكان تاني. ليلى and her husband ليلى وزوجها move ولا have moved ولا moved ولا had been moving into their own flat last weekend. Before that they had lived with Layla's parents. قبل هذا كانوا عايشين مع أب وأم ليلى. فطبعا انتقلوا، كانوا قبل كده عايشين في الحدث الأولاني إن هم كانوا عايشين في شقة والدها، فحاليا انتقلوا كده ماضي بسيط، فهناخد كلمة moved اللي هو الماضي البسيط. My father retired last week. والدي طلع المعاش الأسبوع اللي عدى. فهي worked ولا has worked ولا has been working ولا had worked for the same company for 25 years. والدي خلاص طلع المعاش الأسبوع اللي عدى، فهو كان بيعمل had worked. طبعا هنخليها في الماضي التام علشان جاء الفعل الأولاني في الماضي البسيط retired، فأكيد قبله في حدث حصل اللي هو شغله في الشركة دي ولمدة 25 سنة هو الحدث الأولاني، عشان كده هنحطه في الماضي التام. Karim fell asleep during the football match because he had gone ولا has gone ولا was going ولا is going to bed late the night before. كريم وعلى نفسه نام خالص خلال المباراة بسبب إنه هو هل كان راح للنوم اللي العادة قبلها متأخر ولا إيه اللي حصل معاه؟ طبعا لأنه had gone ذهب للنوم في وقت متأخر. طيب علي ate a sandwich during the game because he نقط. علي أكل ساندويتش خلال اللعبة بسبب إنه هو wasn't having ولا hadn't had ولا doesn't have ولا will not have enough time to eat before it started. علي أكل له كده ساندويتش أثناء المباراة لأن ما كانش عنده وقت يأكل قبل كده، فطبعا hadn't had. حسن pours ولا had poured ولا poured ولا was pouring money from علي because he had left his money at home. علي طبعا أخذ فلوس أو استعار فلوس من حسن، استعار فلوس من علي بسبب إنه هو ترك فلوسه في البيت. فطبعا هنا الزمن الثاني had left جاء ماضي تام اللي هو ترك الفلوس في البيت، فالحدث الثاني اللي هو استعارة المال هتيجي طبعا في الاختيارات، فهناخد كلمة poured. بعد كده عادل asked which team was red because he doesn't see ولا hasn't seen ولا can't see ولا hadn't seen this team before. عادل سأل asked which team was red مين هو الفريق اللي كان أحمر بسبب إنه ما شافش الفرق من قبل كده، فطبعا ما شافش ده هيجي في الماضي التام فهتبقى hadn't seen. Jack knew Steve was at the match because Steve had phoned ولا phones ولا was phoning ولا would phone him before he went. طبعا هنا جاك عرف ان ستيف كان في المباراة بسبب ان ستيف ماله. ستيف هنا هل had phoned ولا phones ولا was phoning ولا would phone. طبعا الزمن الاولاني او الفعل الاولاني في كلمة was هنا عرف، واكيد في حدث حصل قبل كده اللي هو الاتصال، فهناخد فيها كلمة had phoned. طيب by the time she finishes ولا finished ولا has finished ولا was finishing writing her report she had drank 6 cups of tea. لما خلصت التقرير بتاعها كانت فعلا شربت 6 كوبات من الشاي، فطبعا شرب الشاي 6 كوبات حصل قبل ما هي تخلص، فعشان كده الحدث الثاني اللي هو الاختياري هيجي في كلمة finished ماضي بسيط. بعد كده after I finish أو have finished ولا had been finishing ولا had finished my homework I watched my favorite TV program. هلا بعد ما أنا خلصت الواجب بتاعي أنا اتفرجت على أو شاهدت البرنامج المفضل ليا، فطبعا هناخد كلمة had finished. before طبعا معروفة جدا كلمة before هنا لما بتيجي في الأول هناخد wrote. طبعا ما فيش فاعل هنا، هناخد wrote ولا written ولا had written ولا has written this novel he had become famous as
a playwright. طبعا بعد كلمة before لما بيكونش في فاعل بنجيب الفعل مضاف له ing، فهناخد كلمة writing. After his father had died، بعد ما والده توفى، the mother doesn't send ولا will not send ولا hasn't sent ولا didn't send her son to school. بعد ما الوالد اتوفى after his father had died، طبعا had died ده كده ماضي تام الحدث الأولاني، فهناخد الحدث التاني طبعا في الماضي البسيط، فعشان كده هنجيبه منفي اللي هو didn't send في الماضي البسيط. By the time أحمد was 20، خلاص دي اتعرفت خالص يعني، طالما جت by the time وجت كلمة was ماضي بسيط فأكيد هناخد الماضي التام اللي هو had spent حتى من غير ما نترجم. آخر جملة معانا he has found ولا finds ولا will find ولا work as a secretary to someone who had been a friend of his father's. طبعا هنا الحدث اللي جه التاني who had been a friend الماضي تام، فأكيد في الاختيارات هناخد الماضي البسيط اللي هي كلمة found. وبكده إن شاء الله نكون خلصنا، وإن شاء الله نلقاكم في فيديو آخر، وما تنسوش الاشتراك في القناة، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.